عايزك تنجز بسرعه. اديني دقيقتين بس يا فتحي. وقتك خلص. بلد حميل تم انت على العملية كويس. عيد افتيح ده ولا الجن الازرق هيعرف ان الفلوس دي راحت فين. كده الهارد ديسك يبقى ابيض يا ورد، يعني مفيش حد هيقدر يوصل لمكان الفلوس دي غير لو معاه رقم السري اللي انا عملته. برافو عليك يا اكرم، يلا بينا. يلا ايه، استنى يا فتحي، والفلوس اللي في البنك دي، ده انت اي خزنه مش هتاخد في ايدك دقيقه. احنا جايين لهدف محدد، واي تغيير على الهواء في الخطه هيسيب ورانا خيط، وانا مش عايز كده خالص. يلا بينا. واقف كده ليه؟ في حاجة؟ وعليكم السلام ورحمة الله. بقول لك واقف كده ليه؟ أبدا يا باشا. في واحد بس عنده غيبوبة سكر، جايين ناخده وماشيين على طول. ماشي، بس اركن على جنب. اطلع. طمنا يا فتحي، الدنيا مشيت ازاي جوه؟ عينا باللوز. قولي عربية البوليس دي كانت عايزة منك ايه؟ ابدا يا سيدي، كان عايزنا نركن على جنب. يا عيني والله، برافو عليهم، زي ما احنا بنشوف شغلنا صح، هما كمان لازم يشوفوا شغلهم صح. اطلع. خلاص يا تربو حبيبي. يا تيحو، اول ما هستلم الفلوس ابقى اجيب لك نصيبه. ماشي يا تيحو، يلا انطلق. اشوفكم على خير. سلام يا حبيبي. سلامك يا تربو. سلام يا ده اكرم. سلام يا فتحي. سلام يا حبيبي. اكرم، ايه بقول لك ايه، هات رقم تحويل الحساب. اوه كنت هنسى. هو الورقه دي بتضيع منك يا فتحي، دي فيها الخلاصه. الورقه دي لو ضاعت مش هنلاقي فلوس. خافش على اخوك، يلا انطلق. سلمني على ميرفت مراتك. يوصل يا كبير.
يا ديزي وحشتك؟ عامل ايه؟ ازيك يا حبيبي؟ خلاص بقى؟ خلاص؟ والله انا عارف ان انت اوفى من ناس كتير قوي في الزمن اللي احنا فيه ده. استنى استنى هعشيك حالا. تعال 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 عيش حياتك يا عم. ايه ده؟ انت لسه صاحيه؟ قلقت عليا عشان اتاخرت شويه ولا ايه؟ انت اخدت الفلوس اللي انا كنت شايلها في الدولاب؟ انت صاحيه لحد دلوقتي عشان تساليني السؤال الاهبل ده؟ رد عليا يا اكرم. اخدت الفلوس اللي انا شايلاها؟ اخدتها. خير، فلوسي وانا حر فيها. لا مش حر فيها. ما تنساش ان انا مراتك وليا حق زي زيك في الفلوس دي بالظبط. اقدر اعرف صرفت الفلوس دي في ايه؟ جرايه يا ميرفت، انت هتحققي معايا ولا ايه؟ خسرتها على القمار كالعاده. طز ايه يعني؟ بكره هاخد من فتحي فلوس عمليه الليله وبرضه هضيعها على القمار. وبعدين معاكي انا جاي تعبان وعايز انام، مش طالبه نمر خالص. ده انت عليكي تصرفات تخنق يا اخي. يا اخي حرام عليك، حرام عليك اللي انت بتعمله فيا ده. انت ايه، ما عندكش احساس بالمسؤوليه؟ مسؤوليتي؟ انت ليه محساني ان انت كنت شغاله في التربيه والتعليم؟ انا جبتك من الكباريات واتجوزتك يا هانم. يا اخي يا ريتها دامت، احسن لي مليون مره من العيشه اللي انا عايشاها دي. ايه، حنيتي للكباريه وسطك بياكلك يا روح امك؟ عيب عليك لما تقول لمراتك كلام زي ده. بس مش غريب عليك، ده انت تقول كلام اخطر من كده كمان. وعموما الكباريهات والرقص للزباين احسن مليون مره من العيشه دي. تكونش فاكر نفسك راجل، ده انت أوبرتاجي وحرامي. اخلصي، انا ارجل منك ومن ابوكي. هتطلع شغل العوالم ده عليا؟ ان كانت امك ما عرفتش تربيكي انا هربيك انت امك. طلعني يا اكرم، طلعني وارحمني. لا هطلعك ولا ارحمك. وريني اخرك اعلى من خيلك الكبير. دي مش عيشه يا اخي، دي عيشه سودا. انا هسيب لك البيت وبشوف هترجعني ازاي. في 60,000 داهيه يلعن ابو شكلك، ده انت تقرف الكلب.
عارفه الساعه كام؟ انت ايه اللي مصحيكي لحد دلوقتي؟ وانا من امتى بيجي لي نوم قبل ما اشوفك واطمن عليك؟ ايه اللي اخرك لحد دلوقتي يا باشا؟ ما انت عارفه شغلي ما بيرحمش. انت اللي ما بترحمش نفسك. الشغل عندك اهم حاجه في حياتك، اهم مني ومن سوها كمان. لا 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 لا، انت عارفه كويس قوي ان انت وسوها اغلى حاجه عندي في حياتي كلها. ايوه كل بعقلي حلاوه. ما انت عارف اني عبيطه وبحبك وبصدقك. وانا بموت في عبطك ده، بموت فيك. مامي الحقيني يا مامي. سهى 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 مالك؟ سهى مامي عايزه دمي. الحقيني يا مامي، الحقيني يا مامي. يا حبيبتي انا مامي، انا مامي، انا مامي يا حبيبتي. انت مش عارفين حبيبتي انا مامي. اهدي يا حبيبتي، خدي اشربي اشربي. بس احكي لي ايه اللي حصل. كان بيضربني، كان بيضربني انا وماما، وانا كفايه يا بابا كفايه، لكن هو فضل يضرب فينا، كان عايز يقتلنا انا وماما. بس ده كابوس، ده كابوس، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ده كابوس. سوا يا حبيبتي، طول ما انا جنبك يا حبيبتي ما تخافيش، ما حدش هيقدر يعمل لك اي حاجه ولا يأذيكي. شفتي بابا بيقول لك ايه؟ اطمني، ما حدش هيقدر يقرب لنا طول ما هو موجود. قولي له ربنا يخليك لي. يلا حبيبتي نامي يا حبيبتي، انا جنبك ما تخافيش. البنات الحلوين يقروا الفاتحه الاول. يلا حاضر. يلا حبيبه ماما. يلا غمضي عينيك يا حبيبتي. وبعدين يا طارق، سهى صعبان عليا قوي.